ايه يا عمي تبون، يا عمي تبون، يا عمي تبون، اش اخبارك؟ لاباس عليك؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ ايوا مبروك عليكم. ايه يا عمي تبون، يا عمي تبون، يا عمي تبون، اش اخبارك؟ لاباس عليك؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ ايوا مبروك عليكم، مبروك عليكم. راه الابناء ديالك والجاليه المقيمه في فرنسا راه شرفت الجزائر، شرفت الجزائر. باش شرفتها؟ شرفتها بالهلاك والخراب والسرقة والنهب. هذا في نظر ديالك هذا ايه يا عمي تبون، يا عمي تبون، يا عمي تبون، اش اخبارك؟ لاباس عليك؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ ايوا مبروك عليكم، مبروك عليكم. راه الابناء ديالك والجاليه المقيمه في فرنسا راه شرفت الجزائر، شرفت الجزائر. باش شرفتها؟ شرفتها بالهلاك والخراب والسرقة والنهب. هذا في نظر ديالك هذا هادشي هذا كيشرفك؟ هادشي هذا ان بنادم يمشي يتعدى على واحد الاخر ويسرقو وينهبو ويحرق له الطوموبيلات ديالو ويحرق له المشاريع ديالو والديور ديالو. شنو الذنب ديك الناس هادوك؟ شنو الذنب ديك الناس هادوك اللي تعبوا وشقاو باش يعملوا هادشي هذا، وتجي انت تحرقوا لهم وتسرقوا لهم وتنهبوا لهم؟ هذا ناص، هذه سرقه، هذا سرقه، هذا تعدو، والله العظيم الا تعدو. هذا ماشي manifestation، هذا ماشي مظاهره. مظاهره كتكون سلمية، ولا كطالب شي حاجة كطالبها بالهدنه، ماشي كطالبها بالحرب. هذه حرب اهليه، راك دمرتي عباد الله وانت فرحان وكتزيد تشجعهم وتقول لهم زيدوا كملوا هرسوا نهبوا. ها النظر ديالك دابا انت عملتي شي انجاز؟